حملة تشجير. معلمي، شو رأيك بالفكرة اللي اقترحها الدكتور عبد الله؟ مشان نزرع كم شجرة عنا هون بالمنطقة. والله أنا عجبتني الفكرة. يعني معه حق. لو إنه كل حارة زرعت 50 شجرة، يا ترى قديش بيكون صار في عنا شجر بالبلد؟ أكيد ملايين. وليش لا؟ أنا من جهتي مستعد ساهم بحق 10 شجرات. أما أني أحفر وأزرع ما بقدر. يجوا هالشباب يزرعوه. تعرف معلمي إنه زراعة الشجر شو بتعمل؟ إيه بعرف إنه زراعة الأشجار كتير منيحة. وهي رح افتح على الفيس. اسمع معلمي، أول شي بتخفف من ارتفاع درجات الحرارة بالمنطقة المزروعة بالأشجار. هي أول شي ها. تاني شي، الشجر بيجيب المطر. ثالث شي، الشجر بيجيب الفي. بتقعد تحت هالشجرة وبتتهوى بالصيف. ورابع شي، الشجر بيخلي العصافير تجي وتعشش على الشجرة، وكل يوم بتفيق على صوت العصافير. عداك عن امتصاص غاز ثاني أكسيد الكربون، وبتعطيك أكسجين كمان. والمنظر الجميل للشجرة بشهي. في أحلى من الخضار؟ شو بدك أحلى من هيك لك معلمي؟ قسما بالله فكرة حلوة، وأنا من أول المشجعين لهالفكرة، ومستعد ساهم وادفع حق 10 شجرات، بس هن يعتمدوا ويبلشوا. وأنا مستعد شارك بالحفر والزراعة والسقاية. ما بدها، كل محل يسقي الشجرات اللي قدامه وخلصت. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهلين بالأستاذ زهير. فوت لعندي، فوت لجوا. يلا فوت. خبرية حلوة كتير. أبو عيون، نرني معلمي. هات كاسة وصب شاي للأستاذ عوام. مو على عيني يا عرق عيني، تكرم عيونك وعيون الأستاذ. شرف أستاذ، شرف. يا رب. وهي قاعدة، هات لشوف شو هالخبرية الحلوة بقى. هذا يا سيدي الدكتور عبد الله عم يقترح فكرة لتشجير المنطقة. دريت فيها أستاذ؟ ايه طبعا دريت فيها، وكل العالم تشجعت للفكرة ورح تساهم فيها، وأنا من أول المشجعين للفكرة. وأنا فورا تبرعت بحق 10 شجرات. يا سيدي الله يجزيك الخير. مو بس أنت يا أبو الفوز، كتار يلي أبدوا استعداد للمساهمة بهالمشروع المهم. وهلأ الدكتور عبد الله شكل لجنة من أهالي الحارة لجمع المبالغ ليشتري الشجر، ونحن من جهتنا رح نخلي طلاب المدرسة تحفر وتزرع، والبلدية تكفلت بالمي لسقي الشجر. ايه ذكرتني بحملات التشجير ايام زمان، ايام الثانوي والفتوة، لما كانوا ياخذونا بباصات سكانيا القديمة على طريق حمص وعلى طريق زبداني، شي يحمل أزمة ويحفر، وشي يحمل كريك، وشي يزرع، وشي يسقي. شو كنا نكيف ونحن عم نحفر ونزرع الشجر، ويجيبوا لنا هالصندويش، ونرجع العصريات على البيت منهنهين. اص الله هديك الايام. ايه والله. وكل ما طلعنا على الزبداني او سافرنا على الضيعة على طريق الاوتستراد، بقول للولاد شايفين هالشجرات؟ هدول الشجرات نحن زرعناهم من 40 سنة. شوفوا ما احلاهم. انت لحقت هديك الايام استاذ؟ لك طبعا لحقتها، وشاركت بكل حملات التشجير يلي كانت تقوم فيها الهيئة العليا للتشجير بالتعاون مع وزارة الزراعة ووزارة التربية، وفعلا كانت ايام حلوة ويا ريت ترجع. اي والله يا ريت ترجع هديك الايام. والله من يوم لغوا الفتوة الشباب باظت وما عاد إلها طعمة. لك شو صار بالشاي؟ ليكو جاهز معلمي، جاهز. شرف استاذ، شرف. دق لي هالدمعة بمعيتك. الله يسلم، هديها.